سورة الحاقة سورة الحاقة مكية مكية بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحاقة الحاقة ما الحاقة ما الحاقة وما أدراك وما أدراك ما الحاقة ما الحاقة كذبت ثمود كذبت ثمود وعاد وعاد بالقارعة بالقارعة فأما ثمود وأما ثمود فأهلكوا فأهلكوا بالطاغية بالطاغية وأما عاد وأما عاد فأهلكوا فأهلكوا بريح بريح صرصر عاتية صرصر آتية سخرها عليهم سخرها عليهم 7 ليال 7 ليال 7 ليال 7 ليال 7 7 ليال ليال وثمانية أيام وثمانية أيام حسوما خصوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية